السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. وحشتوني كتير كتير من الفيديو اللي فات. يومكم النهاردة مليان بالحب والخير والرضا والسعادة وراحة البال. اللهم امين. يلا بقى قومي معايا شطري وتشجعي. لو عندك اي طاقة سلبية ارميها ورا ظهرك. يلا بينا، احنا النهاردة عندنا يوم جديد وروتين جديد مليان طاقة ونشاط وحيوية. تابعيني لاخر الفيديو ان شاء الله هتتبسطي منه. عندنا روتين في المطبخ، عندنا اكلة حلوة هنعملها مع بعض. يلا بينا كده نبدأ يومنا. بس قبل ما نبدأ اليوم بتاعنا لازم نذكر الله ونصلي على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. احنا بدأنا يومنا النهارده بقى بصراحة بالحصيرة دي، كانت مش نظيفة بقالها فترة ومش عجباني. قلت بقى ايه، ألمها بقى كده واخش الحمام ونعيش مع بعض احنا الاتنين ونغسلها. فانا زي ما انتم شايفين اهوت، انا طبعا جبت اول حاجة مليت طبق عندي بالمية وبدأت احط فيه مسحوق وحبة من الكلور. وبدأت اغسل الحصيرة بتاعتي. انا في الحقيقة يا بنات اول مرة اغسل الحصيرة بالفرشة بتاعت المقش. انا على طول بغسلها بالفرشة. اي نعم الفرشة بتنضفها، ولكن هي بتقطع النسيج بتاع الحصيره وكده، هي بتبوظها بسرعه. بس انا ما كنتش بقتنع غير بغسيل الفرشه بصراحه. فكانت دي اول مره اغسل فيها الحصيره بالمقش. فانا بصراحه جربتها، هي حلوه ومريحه وكل حاجه. بس انا يعني ايه، زي ما بقول لكم اول مره اغسلها. زي ما انتم شايفين اهوت، انا طبعا جبتها في الحمام معايا وتنيتها، لانه طبعا الحمام بتاعي مش كبير قوي ان هو ياخد الحصيره بالطول او بالعرض بتاعها. فانا بقى بتنيها كده وبمسكها حته حته. الحته اللي انا بغسلها بروح تانياها واروح فردة الجهة التانية، يعني اغسل فيها. زي ما انتم شايفين اهوت انا خلصتها غسيل. وقفتها ابتديت بقى تصفي الاريال اللي عليها، ومسكت بقى الحمام كده شطفته من الاريال الاول. ورجعت تاني زي ما انتم شايفين اهوت، ابتديت ان انا افردها وبشطفها برضو حتة حتة كده زي ما انتم شايفين اهو. ببتدي اشطفها برضو حتة حتة. والمكان اللي انا بشطفه بروح تانياه وبروح شطفة غيره. زي ما انتم شايفين اهو يا حبايب قلبي. اهوت انا طبعا خلاص ابتديت ان انا خلاص خلصت الحصيرة. صلاه وين على النبي يا بنات، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ادي كده الحصيره بتاعتي خلاص خلصت. هبتدي بقى امسكها اوقفها تصفي الميه بتاعتها على ما اشطف الحمام بقى وانشف. قلنا المكان اللي بنشتغل فيه وخلصنا فيه ما بنطلعش منه غير ما بيكون زي الفل. خلاص خلصنا. هنبتدي بقى ناخد الحصيره بتاعتنا ونطلع على البلكونه على طول ننشر. في الوقت ده يا بنات احنا كنا فطرنا الحمد لله. بس بصراحة انا كنت بردانة جدا جدا جدا. فترة الصبح ديت بتبقى المية فيها ساقعة جدا. فانا قلت بقى ايه، اعمل بقى اول حاجة اي حاجة سخنة كده. ده مطبخي اهوت انا بوريه لكم على الحال اللي هو عليه. ما تزعلوش مني يعني بالمنظر دوت. قلت بقى اعمل اي حاجة سخنة. بصراحة كده دعبست في التلاجة لقيت اخر حبة لبن في التلاجة. قلت بقى اعمل عليهم حبة شاي كده، اعمل اي حاجة سخنة تدفيني، لان كان الجو الصبح برد جدا والمية كانت ساقعة. يعني على ما غسلت الحصيره كنت بصراحه تكتكت من الميه. ادي عملت كوبايه الشاي واللبن اهوت. ابتديت بقى افضي بقى الاطباق بتاعتي من الاكل. يعني الاكل اللي فايض بحطه في اطباق نظيفه وببتدي بقى ادخله التلاجة. والاطباق اللي فضيت معايا ومش نظيفه ببتدي بقى اخدها معايا على الحوض، عشان لما اقف على الحوض ابتدي غسيل على طول. ما اقعدش بقى الف شمال ويمين. انتوا زي ما انتوا شايفين اهوت انا كنت مطلعه حمام على الحوض، جبت معايا طبق. قلت بقى انقع الحمام بتاعي على ما اخلص غسيل المواعين. انقعه بقى كده بشويه ميه وشويه ليمون. انا بحب اعصر ليمون كتير على الحمام يا بنات. اي نعم انا بغسله قبل ما بحطه في التلاجة، يعني ما بنضفه. بحط عليه دقيق وخل وليمون وبنقعه شويه، وبعد كده بشطفه بميه نظيفه وبحطه في الاكياس اللي هي بخزن فيها الحاجة في التلاجة. بس برضو لما بطلعه عشان اطبخه برجع تاني انقعه في مية وليمون. مية وليمون صافي بقى. لان طبعا زي ما انتوا عارفين الحمام بيبقى له نسبة من الزفارة شوية او نسبة من ريحة الزفارة شوية. فانا دايما بحب يعني ايه، اللهم صل على النبي، بتقل عليه بالليمون شوية، يعني بعصر فيه ليمون كتير. زي ما انتوا شايفين اهوت. ابتديت بقى مسكت بقى الترابيزه بتاعتي دي. طبعا انتوا عارفين ان انا الترابيزه دي اللي انا بصفي عليها الاطباق وكده والمواعين. فقلت بقى كده ايه اشطفها، لان ساعات ابو لينا بيعمل الشاي والسكر وكده، وساعات بيقع منه فتافيت من السكر ومن الشاي. فانا قلت بقى ايه احط بقى شويه صابون كده وامسكها بالفوطه بتاعتي ايه، اديلها تلميعه الاول. انا كنت بشرب الشاي واللبن بصراحه، ما كانش عندي وقت حتى ان انا اقف اشرب الشاي واللبن الاول وبعد كده اشتغل. بصراحه كنت مستعجله جدا لان كنت عايزه بقى اشطب المطبخ الاول زي ما اتعودنا. ما بعرفش اطبخ غير ما المطبخ بتاعي يبقى نظيف معايا. فما كانش عندي وقت اصلا ان انا اقف اشرب واخلص وبعد كده اشتغل في المطبخ. فانا قلت بقى ايه وانا بشتغل كده، كل ما اشتغل اشرب شويه شاي.
زي ما انتوا شايفين اهوت ابتديت بقى اغسل المواعين بتاعتي. مطبخك دايما مقلوب يا ام لينا، ومطبخك دايما فيه مواعين. والله العظيم ده حال كل المطابخ المصرية يعني. طالما احنا عايشين في البيت يا جماعة، طالما بتحضري فطار هيبقى فيه مواعين، بتحضري غدا هيبقى فيه مواعين، بتحضري عشاء هيبقى فيه مواعين. اصل في ناس عايشة في البيت يعني مش طالما في حد في البيت وبنطبخ وكده لازم هيبقى في مواعين. فمعلش يعني ايه، اعذروني وتقبلوا المطبخ بتاعي بحاله وبمواعينه بكله. معلش انا اسفة طبعا على المنظر اللي انتوا بتشوفوه، بس دلوقتي ثواني وهتلاقوا المطبخ زي الفل ان شاء الله باذن الله. وربنا يدينا الصحة ونعمل. اهم شيء ان احنا نكون راضيين بحالنا، الرضا بالحال والسعادة، مش بأي شيء ولا ببيوت ولا بلبس ولا بأي حاجة. السعادة براحة البال، راحة البال دي بكنوز الدنيا. لازم يكون بالك مرتاح وحياتك مرتاحة. بالك مرتاح حياتك هترتاح. صدقوني راحة البال ديت حاجة نعمة كبيرة كبيرة من عند ربنا. ربنا يرزقنا يا رب كلنا بيها. زي ما انتوا شايفين اهو يا حبايب قلبي، خلاص قربنا خلاص ننهي بقى الكركبة اللي في المطبخ اهوت. خلاص بدأنا نشطب المواعين بتاعتنا زي ما انتوا شايفين. طبعا انا غسلت الاطباق والكوبايات والازايز، وابتديت بقى اغسل الالمونيا. زي ما قلت لكم انا دايما بسيب الالمونيا للاخر، لاني انا بغسلها بالصابونه السمراء. يعني اي حاجه تانية بغسلها بالصابون السائل. الالمونيا بالذات ببتدي اغسلها بالصابونه، عشان بحس ان هي بتدي لها لمعه وبتخليها حلوه كده. لان انتوا عارفين ان المادة اللي هي بتبقى الزرق اللي في الألمونيا دي مضرة بالصحة جدا. فلازم الألمونيا بتاعتنا لازم تكون بتبرق كده وحلوة دايما. انا خلاص ابتديت خلصت خلاص المواعين بتاعتي اهو. ما عادش معايا غير الصينية اللي انا بجهز عليها الفطار. ابتدي بقى اغسلها وهصفيها واحطها في مكانها على طول. زي ما انتوا شايفين اهو يا حبايب قلبي. بالمناسبة يا حبايب قلبي بحب أشكر كل المشتركين الجداد اللي دخلوا عندي في القناة واشتركوا فيها. بقول لكم يا رب دايما أكون ضيفة خفيفة عليكم، ويا رب دايما أكون عند حسن ظنكم. والمشتركين بتوعي طبعا ربنا يخليكم ليا وما يحرمنيش منكم أبدا، ويديمكم نعمة في حياتي. واللي لسه مشتركتش يلا وبتتفرج عليا في الفيديو دلوقتي، يلا انزلي اضغطي على كلمة اشتراك اللي تحت الفيديو وفعلي زر الجرس واضغطي على كلمة الكل، عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلك بيه إشعار يا ست الكل. وربنا يا رب يديمكم نعمة في حياتي ويخليكم ليا وما يحرمنيش منكم ابدا، يا احلى اخوات وصحاب وفانز. واحلى حاجة حصلت لي في حياتي، ويديمكم دايما نعمة اللهم امين في حياتي. زي ما انتم شايفين اهو يا حبايب قلبي، خلاص بدأنا بقى. حطينا بقى كل المواعين بتاعتنا اللي اتصفت حطيناها في دولاب المطبخ. وطبعا حطينا بقى كل حاجه في مكانها كالعاده. جبنا الطبق بتاعنا عشان نلمع الترابيزات بتاعتنا زي ما قلنا دايما بنلمعها، عشان اي شيء دخل من الشباك تراب، حاجه وقعت منك على الترابيزه، تصفيه الاطباق على الترابيزات، بنمسك كل ده بنلمع ترابيزاتنا كلها. ونصيحه يا بنات، ما تسيبيش دايما الرخام بتاعك عليه ميه. الرخام الابيض بيصفر والرخام التاني بينقر، يعني كده بيحصل فيه تنقير كده. فنصيحه مني يعني ما تسيبيش اي ميه على الرخام بتاعك. زي ما انتوا شايفين اهوت، انا كنت جايبه شويه طلبات من بره، كنت جايبه صابون وكنت جايبه اكياس من اللي هي بتاعه التخزين. ما بقدرش استغنى عنها يا بنات، دايما بتكون عندي. قلت بقى افضي الصابون بتاعي كده واحطه في الكيس عشان احطه في التربو معايا في المطبخ. والسلك بقى ببقى اطلعه معايا على السطوح، بقصقصه زي ما قلت لكم كده، بعمله حتت على قد غسله المواعين، وبحطه في كيسه جنبي برضو في التربو. زي ما انتوا شايفين اهوت، ابتديت بقى امسك البوتاجاز بتاعي. كان البوتاجاز بتاعي بصراحه متبهدل، لانه كنت شوي عليه بتنجان الصبح للفطار وكان متبهدل. فقلت بقى كده اديله تلميعه برضو. هبتدي بقى الم الفرشه بتاعه المطبخ، وامسك بقى المطبخ بتاعي اكنسه بقى كده وانضفه، عشان بقى يبقى خلاص كل حاجه بقت نظيفه في المطبخ معايا، وتبقى كل حاجه في مكانها. تبتدي بقى الطبيخ بتاعك وانتي بقى ايه، طايره كده في المطبخ. خلاص بقى المطبخ نضيف، شلنا كل الطاقة السلبية اللي في المطبخ، خلاص كلها بقت طاقة إيجابية معانا. هنبتدي بقى نجهز الغدا بتاعنا، واحنا ايه حاجة كده ألاجة. ادي المطبخ بتاعنا اهوت، بعد ما خلاص كل حاجة بقت في مكانها، كل حاجة بقت نظيفة زي ما انتوا شايفين اهو يا حبايب قلبي. خلاص مفيش اي حاجة على الترابيزات، كل حاجة في مكانها. كنسنا الارضية، فرشنا بقى الارضية وهي نظيفة حاجة بقى كده خلاص. هنيجي بقى هنعمل ايه، هنبتدي بقى نجهز الغدا بتاعنا. انا معايا حلة هنزل عليها بالزيت. هتعملي طبعا ايه يا ام لينا النهارده؟ طبعا هنعمل الحمام زي ما قلت لكم. معايا بقى معلقتين من السمنة. معايا بقى هنا الرز بتاعي، انا كنت غسلاه وحطاه في المصفى بقى يتصفى، عشان انا عاوزاه يكون زي الناشف.
يعني غسلته وحطيته في المصفى ينزل كل الميه اللي فيه عشان يبقى مفيش فيه اي ميه خالص. ليه؟ عشان وانا بحمره الرز بتاعي ما يكلبش في بعضه، يعني يمسك في بعضه كده ويبقى كتل. لا، طالما انت غسلاه ومنشفاه عمر الرز بتاعك ما بيمسك. زي ما انتوا شايفين اهوت، انا بوريكم مراحل تحمير الرز معايا. ادي اهوت تاني مرحلة معايا. انا طبعا اول مرحلة لما حطيت الرز وهو على طول بعد ما صفيته، وطبعا بدأ الرز بتاعي خلاص يديني اللون الذهبي اهو. هبتدي بقى انزل عليه بالكبد والقوانص، انا مقطعاها اهو. كده انتي بتزفري الرز. ابدا السمنة بتبقى، شوفوا انا لو لاحظتوا ايدي مش قادرة اقلب من درجة حرارة السمنة والزيت اللي في الرز. يعني الكبد والقوانص معايا زي اللي بتاخد صدمة على طول، يعني ما بتلحقش حتى تزفر الرز. هبتدي بقى معايا بصلة بشراها، هبتدي بقى احطها. صدقوني يا بنات، البصلة لما بتحطيها في نص تحمير الرز بتدي تسكيرة وطعم جميل جدا جدا للرز معايا. احسن كمان ما بتحمري البصلة في البداية او بتدي لها التشويحة في البداية. ابتدي بقى اتبل الرز بتاعي، حطيت ملح، حطيت فلفل زي ما انتم شايفين اهوت. هحط بهارات من بهارات اللحمه. بصراحه كنت عايزه احط بهارات مشكله، بس البهارات المشكله فيها نسبه من القرفه، وبصراحه انا ما بحبش القرفه كتير في الاكل يا بنات. يعني ما بحبها، هي حلوه وكل حاجه، بس انا يعني ايه مش بحبها كتير في الاكل. كده خلاص هبتدي بقى اقلب الرز بتاعي، هسيبه بقى حوالي 5 دقايق على النار، وهنرجع له تاني هنديله بقى التقليبه الاخيره. وهبتدي انزل على الرز بتاعي بنص القعد بتاعه بالظبط. هبتدي انزل بكوبايه من الميه. انا كده عايزه الرز بتاعي يبقى نص سوا، يعني مش سوا كامل. اهوت حطيت الميه بتاعتي وسبت الرز تشرب، وبعد كده اديت له تقليبه اهوت. كده خلاص الرز بتاعي شرب كوبايه الميه معايا. الرز معايا مفلفل اهو يا بنات، نص سوا مش سوا كامل. ليه؟ لان انا لسه هحشي الحمام، والرز بتاعي هياخد بقيه السوا بتاعه في الحمام. زي ما انتوا شايفين اهو يا حبايب قلبي، طبعا انا فضيت الرز بتاعي معايا في طبق، وابتديت بقى اجيب طبق تاني وباخد حبة بحبة عشان احشي الحمام، لان انا بستعمل الرز التاني لسه. انا ما بطبخش الرز بقى جنب الحمام، انا بعمل كمية من الرز كبيرة يا بنات بحشي الحمام. والرز اللي بيفيض معايا دلوقتي هتشوفوا انا هعمل فيه ايه زي ما قلت لكم. ببتدي بقى اخد حبة بحبة كده وبحشي الحمام عشان الرز بتاعي اللي يفيض معايا يبقى الرز معايا نضيف. هبتدي بقى احشي الحمام. بنحشي الحمام ازاي؟ باجي من عند الفتحة بتاعة الرقبة وبتنيها لجوه، بعملها زي القمع كده، وببتدي بقى إيه احط بقى بايدي كده حبة بحبة وبدخلها، وبدخل صباعي كده وبعدل الرز في الحمامة من جوه. ما بكبس الرز قوي، لان زي ما احنا قلنا الرز بتاعنا نص سوا، فطبعا لازم بياخد سوا في الحمام. وعشان ياخد سوا في الحمام لازم بنسيب له مساحة من الجلدة بتاعة الحمام. ما سبتيش مساحة وضغطتي الحمامة جامد بالرز، طبعا الحمامة بتنفجر معاكي في الشوربة وكده، ومش بتبقى خلاص، لان ما بتتحملش درجة الحرارة. مع الرز عايز يستوي طبعا ويتمدد داخل الحمامة، مفيش مكان، فبتضطر الحمامة ان هي الرز بتاعها بيفرقع. انا بقى هنا خلصت حشو الحمام. معايا حله على النار، نزلت طبعا ببصلايه مقطعاها واربع تربع، ومعايا طماطمايه طبعا اربع تربع. ابتديت بقى اتبل الميه بتاعتي، ورق لورا، ملح، فلفل. حطيت بقى الحمام بتاعي اهو زي ما انتم شايفين. هبتدي بقى اغطي على الحمام. اول ما بيغلي يا بنات بهدي عليه، بياخد 45 دقيقه، ساعه الا ربع بالظبط، لا ازيد ولا اقل. زي ما انتم شايفين اهوت الحمام بتاعي استوى وبقى زي الفل. خلاص طلعت الحمام بتاعي. هبتدي بقى اخد كرنبين من الشوربه كده واحطهم على الرز، وهبتدي بقى اسوي الرز معاه. هاجي بقى هنا على الحمام، معايا معلقه من السمنه، ببتدي بقى ادهن الحمام بتاعي كده من فوق وبدخله الفرن. زي ما انتم شايفين اهو يا حبايب قلبي، خلاص الرز معايا استوى، الحمام بتاعي خلاص اتحمر. زي ما انتم شايفين اهو يا حبايب قلبي. يا رب دايما اكون ضيفه خفيفه عليكم. حبايبي ما تنسونيش باللايك والشير. اسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.